بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الشعب التونسي، أنا فهمتكم وفهمت الجميع. الوضع يفرض تغيير عميق، نعم تغيير عميق وشامل. حزني وألمي كبيران، لأني مضيت أكثر من 50 سنة من عمري في التخريب، العنف، واعتداء على الأشخاص في مختلف المواقع، ما نحبش نعددها كله تعرفوها. طالب مزيد من الحريات، مش من عادات التونسي وما نقبلش، وهذا حرام وعيب. وأعطيت تعليمات كذلك، الكرتوش مقبول مبرر، العنف مقبول. عملنا جهود كبيرة، الفساد والرشوة ما زال أمامنا مجهود كبير. التعبير السياسي حرام وعيب. أنا فهمتكم، أي نعم قلت لكم أنا فهمتكم. نحب نأكد أن العديد من الأمور لم تجري كما حبيتها.